لا شريك له وحده وحيدا بلا مدد صبر لا شريك ولا وزير ولا وزير ولا نياني ولا لا جل جسد ونصب ولا جسم عيب غيب لسم ولا ظلام ولا نياني ولا ظلال ثم نشر لا إله إلا الله وحده شريك من يشرك في ذاته وعباده وآياته يتبع بغير النبي ثم نشر سيد ساد نبي مولانا أجدر جديرنا أعظم من الحسن والإمام أعلى أجل نشر الحبيب راضنا وجد قوسين